كولي فيه فوالا. اليوم درت لكم واحد لا فيديو تاع الكاطو اللي قلت لكم عليه تو، وان شاء الله يعجبكم. مي باغ كونطخ سي ديفيسيل ان بو دو فير تو à la fois. وسي مسيو اروان فوالا قال لي مامون حابك تروحي ديري لي ديري لي لا مارش فوالا. مسيو اروان arrête, tu vas épuiser la batterie. تنقصك la batterie اروان. هيا roule. Allez, viens. Attention, il y a des voitures là. Allez, monsieur Arwan, aujourd'hui, il va conduire sa voiture. Sinon, ça sera le bordel pour moi. Tu dis coucou aux filles. Allez, dis coucou aux filles. Allez, قولهم صباح الخير. Allez, dis bonjour. Non, c'est moi le gagnant. Oui, c'est toi qui vas gagner. C'est qui va gagner? Attends, je te filme comme ça. Comme ça. Oui, mais c'est bon. Attends, je te filme. Monsieur Arwan. Attention devant toi. On n'a pas le droit d'aller sur la route. Hein. D'accord? Tout droit, marche, tout droit. Tout droit. Allez, tu peux garer là? Regarde là. Allez, bravo. Les filles جاتكم واحد لا ريسيت جديده aussi غاتو تاع القطيفه فوالا سي دو الغاتو هذاك معروف خلا عندنا حنا وانا يعجبني دونك باسكو لي تري ليجي ما فيش فيه الحلاوه فوالا. نعطيكم لي زانغريديون. انا قلت لكم بنيه راح ندير دو روسيت سي با بلوس مع توجور البقلاوه المعروفه عندنا باسكو سي ساكري تو. درت لا بات تاع البقلاوه حطيتها باسكو جي با اونفي دو ميتر لا روسيت يولي الفيديو تري لون طويل. ندير لكم جوست تما معروفه ديجا البقلاوه. حبيت ندير لكم نقسم معاكم هذا الكاطو تاع القطيفه. برومييرمون ويلي فيه دركا درت 500 غرام تاع زبده مارغرين مذوبه فوالا. شوفوا ذوبوها مليح. وراح ندير معاه كاس زيت. كاس زيت وخلطوا مليح. انا نخلط بيدي ما نكذبش عليكم باسكو ما كانش حاجه كيما تخدم باليد كي نخدموها بلا كويير سا صايا. خلطوا باسكو فوالا شتو نخلطها انا هكا بيدي كامل نوريكم كامل باسكو حتى يدخلوا مع بعضها. نورمالمون نديرو جوج كيسان زيت مش كاس واحد. نزيد ندير انا خلطها بيان ونزيد ندير لكم كاس اخر زيت فوالا حتى يدخل بيان هذاك الزبده هذيك تدخل مليح في الزيت. معايا طرشون باش شاك فوا نمسح بيه وكاو نديرو لي بيتيز فوالا. ها كيف ما رجعت درك نزيد ندير هذا الزوج فوالا وحركوا مليح. انا شريت هذه القصعه سبيسيال من البلاد باش ندير بها لي غاتو ولا حاجه ولا الكسكسي. سي فغي صغيره مي تساعدني بزاف خير من لي زاسيات. في تقص ليا التصوير ان فيت. واش درت فيه؟ قلت لكم درت فيه 500 غرام مارغرين مع زوج كيسان زيت وتحركوهم مليح ونديروا لهم زوج خميره وواحده فاني وثلاث مغارف نشا ومغرف ولا زوج كاكاو ونص كاس سكر فوالا. ونخلطوهم مليح ودرك راح نلمهم بلا فارين فوالا. درك نصور ونحرك داكوغ. ولي سعدات اللي عنده اللي يصور له واللي يحرك ولي سعدات اللي عنده لي غاتو يجيبهم له ساك واجدين. وكاين ناس تشري لي غاتو. انا ما نكذبش عليكم في العيد ما نحبش نشريهم باسكو نحب نديرهم تاع الدار يجوني غاتو في ميزون صافي هذاك الجو تاع البلاد تاع الدار تاع الحنين الى الماضي. الرجوع الى الاصل فضيله يقولوا فوالا.
الي ملا فوالا. ابخي زيدوا له كيلا كاوكاو اللي عندك، اللي ما عندوش ما يديرش، اللي عنده تولي كيما هكا لاباط كيما تاع الغريبيه. ما تخليوهاش لاباط تشيح بزاف باسكو من بعد كي طيب تجي اللي فيه. هاي شوفوا لي فيه كيف ما جات درك. خلاص درك راح نديرها انا هكا، ندير لها هكذا نطيبها، ومن بعد كي تطيب لازم تطيب على درجة حرارة يعني خفيفة خلاص، باسكو هي كيما عجينتها كيما شو اسمها الغريبية، اللي تري سونسيبل عجينتها الفوفاغ تري اتونسيون، وراح تشقق من بعد كي تطيب. بصح كاين هذاك مش الكلاصاج نديروا لها من بعد نزينوها تزيين. فوالا انا كونيتور تاعها كاين. فوالا allez. Regardez les filles, ça prend beaucoup de temps. En plus, avec mon fils, c'était impossible de le faire. Il met partout. Maman, regarde. Ouais. Voilà, montre aux filles. Voilà, comment on va dire? Alors, viens. Ouais. Non, c'est pas comme ça. Ouais. On va lui dire c'est quoi ça. C'est quoi ça? Ça, c'est les piments. Le piment. Mais non, ça n'a rien à voir avec le piment. Des frites. C'est pas des frites. Maman, Alors, attention, non, c'est très chaud. C'est très chaud. Après, moi, j'ai mis 180 degrés. Après, je l'ai chauffé 10 minutes à l'avance parce que pour donner toujours... voilà. Petit arwan, il est comme ça. Et je vais faire le reste dans un autre plateau. Parce que c'est vrai, هو يطيح بزاف. علاش خاطر يديروه بزاف في العرايس في المناسبات في الحوايج. يعني جربوا بقلاوه، بس البقلاوه مش راح نصورها، جوست نصور لكم لافان باسكو سا برون بوكو دو طون. لي فيه هنا نحكموا نوا دو كوكو ونحمصوه في هذيك المقله بيان كوم يلفو حتى يدي هذاك لا كولور دوري. ما تحرقوهش بزاف، و اون فور ا ميزور نحركو حتى يولي لنا يهز هذاك اللون الذهبي. ونحطو معاه هذاك في الاخر نحطو معاه 3 كويير تاع كاكاو، وباش يعطينا هذاك لا كولور تاع الدان تاع القطيفه. فوالا يعطيها الصحه اللي اخترعت هذا الجاتو. يعني وكان فرانشمون يدي فام ولا جو سي با يدي شيف qui font beaucoup de travail pour ils font des recherches باش يجيبوا لنا دي روسات جدد. ويلي فيها هو الكونفيتور درت لها ما الورد ولا زهر بور دو لوي هذاك الكيد. وهذا درت الكاكاو باش نديرو نحصلوا على هذيك القطيفه. تحبوا تكتروا ترجعوا اكحل رجعوا، كل واحد كيما عنده الشوا. فوالا درك نبدا ندير ونوري لكم ايطاب. درك نديروا واحده نجربها قدامكم. هو جبت انا ندير بالبانسو هذاك، مي راح نديرها ديريكت نوريكم برك لو كونسيبت وانتم ديروا باسكو عندي اليدي الاخرى حكمه بها الكاميرا. كيما نقولوا حنا نديروا في هذاك الواحد وفوالا ها تخرج لكم هكا. ومن بعد نحطوها في الكيسات باش تزينوا بها. انا نحطو في هذه التيبيغوار ومن بعد كي عندي الوقت نديرو في الكيسات باسكو ما فيش ما خلانيش نخدم بيان. il veut sortir, il veut faire plein de choses et voilà il faut que je m'en occupe de lui un peu aussi. ها نزيد نعاود هدية نوريكم بعد نوريهولكم كامل كيف ماشي. هو الحق يحب المعونة، ولدك يحب لي زاكتيفيتي، يحب كل شيء، يحب سامدي لازم تديه لي زاكتيفيتي تاعو. مسكين هو هذوم لي 2 جور حصرته معايا، كي حصرته ما عجبوش الحال باسكو جي با الطون. عندي تبدا لا سيمين ما نقدرش ندير والو. قلت له شوفري مره قعد نهار في الدار قال لك نو ماما جو با il faut qu'il sort, il faut qu'il va conduire sa voiture, il faut qu'il va au jardin, il veut aller à la piscine, il veut aller au cheval, il veut aller au foot. Waouh, tout ça c'est trop. Oui mon amour. Moi je veux le conduire aujourd'hui. Ok, dès qu'on finit le gâteau tu vas conduire, ok, promis. Regardez là, regardez, presque j'ai fini. Oui, voilà. t'as fini. Oui,
En fait, c'était un peu difficile avec le petit, mais ça va. On a réussi quand même de faire le gâteau avec les kissettes. Voilà, يطيح هو يطيح بزاف والجو اللي تري بون باين فيه الجو اللي مانيفيك ما درت مازال ما ذقتوش مي دابيتود نديرو يعجبني خلاه انا الجو تاعو وبالصحه والراحه. فوالا حطيته في لاسيتات وكل شيء ومن بعد في العيد نزينهم. فوالا ان شاء الله يعجبكم وكل شيء. يقولوا لي العجبكم ولا لا، يقولوا لي العجبكم ولا لا. يجي هو لا انا ما لقيتش لي كيسات لي ادابتي ست هنا في فرنسا شوي صعيب ميم كارفور لقيت غير هذا لي ديمونسيون. هذا جبت من البلاد تاع دونتيل كانهمش هنا. جوردي نجيب اوسي من البلاد بس اللي تري بو يعني كي يتحط في ديزاسيات وكل شيء تشبحوه يعني. واش نقول لكم هو الكاطو يجي على البنه والتشباح. كاين عرفتوا تشبحوا عرفوا بني راكم وزافي ديجا غاني لا موتي واحد 95% تاع لا طابل. هذا مازال هذا هو voilà il est parti chez Arwan. Alors elle est bon non Arwan? Je peux goûter. Bien sûr tu peux goûter chérie. Alors il dit comment? Merci. Il est comment? Bon. C'est vrai? Il est bon? Oui. C'est vrai? Il est bon? Oui.